السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حليوه دوزاتي، مكونات بسيطة وموفره في كل دار. ان شاء الله غتجربوها وغتعجبكم، وكتوجد دفعه واحدة ما فيهاش كثرة ديال العذاب. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. على بركة الله، عندنا هنا ثلاثة ديال البيضات غنطربهم شوية. هنا غنديرو واحد الياغورت طبيعي، هنا غنزيد شوية ديال الزبيب، شوية ديال الزنجلان، شوية ديال ال vermicelle. بالنسبة لهذا الشيء كيبقى اختياري، اللي عندكم نتوما تستعملوه تخدموا به. نزيد الدقيق نزيدو شوية بشوية. دابا انا هنا درت قياس جوج ديال الكيسان. دابا انا غنحيد هذه وغندير يدي، غنستعمل يدي. دابا انا هنا زدت قياس ديال جوج كيسان اخرين، غنخلطو كلشي. كتجي زوينة وكتجي وسهلة في الدقيقة 90. دابا واخا ما شاء الله الصهد كنبغيو نجلسو نشربو داك الكويس ديال اتاي ولا قهيوه، وكنتشهاو شي حاجة حلوة كطيب دفعه وحده بلا ما كنبقاو واقفين نكور شوية بشوية بشوية. اللهم كديري دفعه وحده وكتجي ما شاء الله غزاله. صافي غنجمعها ونعاود نتلاقى بكم ان شاء الله. هنا بعد ما جمعت العجينة ديالي، هنا الخمارات الحلوة درتها غير ما شدتهاش ليا الكاميرا، درت خمارة ونص، ها هما درتهم خمارة، وهذه باقي فيها النص، خمارة ونص. دابا هنا بعد ما جمعتها غندير الفران يسخن ونعاود نتلاقى بكم. هنا بعد ما درتها في ورق الزبدة، بغيتيو ديروا المدلك، ها هو المدلك، بغيتو ديروا المدلك درتوها غير بيديكم، ساهله ماهله بحال هكا. ما نرققوها ما نغلطوها، شوية بين وبين. صافي حتى نقادها معكم ونعاود نتلاقاو ان شاء الله. دابا انا غنزيد شوية ديال السنيده، غندير غير سنيده من الفوق. صافي سنيده هكا تشدات مزيان. تقدروا ما ديروش سنيده، تقدروا ديروا اي حاجة نتوما بغيتو، بحال ديروا اللوز، ديروا نتوما اللي متوفر عندكم. غنديروا بحال هكذا، ديروا فرشيطه او ديروها بالمعلقه الا بغيتو، حتى تشكلوها حتى بالمعلقه كتجي رائعة، كتجي زوينة بالمعلقه. المهم حنا كنديروها غير عشوائي وكتجي رائعة، كتجي زوينة. دابا غنديروا الموس. هنا بعد ما قطعنا الحليوه ديالنا، شعلت الفران فوق ولتحت، كندخلوها كطيب دفعه واحدة، وغنتلاقاو ان شاء الله في التقديم. هذا هو الشكل النهائي ديال الدوزاتي ديالنا. شي حاجة خفيفة في هذا الصاد، ما كنقدرش نبقاو واقفين في الكوزينة بزاف، دغيا كنديروه، كنتشهاو شي حاجة حلوة وكنديروه دغيا دغيا ونشربوا به كويس ساعتين او قهوة. وهذا هو الشكل النهائي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.